माशाल्लाह माशिन नहीं माशाल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة
yang didapatkan. Insyaallah tawasan sesta tilawatul ba semua kita radhi insyaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه Masyaallah. وكفى بالله حسيبا ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين
ما شاء الله ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جناب الله से ما شاء الله वाला कोई सही है ما شاء الله ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والأرض ذو العصف والريحان صدق الله العظيم. Masyaallah. Wasid billah bin Syafiullah Jami'at Tahfizul Quran Syagharibala. Muhammad Hilal bin Fazal Muhammad Jami'ah Siddiqiyah. Muhammad Hilal bin Fazil Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا لا جزاء من ربك عطاء حسابا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. من
جزاء من ربك عطاء حسابا صدق الله العظيم. ما شاء الله. ارسلان بن طارق شاه اقرا سيد. मोहम्मद मुस्तफ़ा वल नसीर अहमद जामिया तालीम कुरान व सुन्नत लतीफ़ाबाद पेशावर मुहतरम कारी नसीरुल्लाह से
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد يحسب يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين فكوا رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا أولئك أصحاب الميمنة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة أولئك أصحاب الميمنة
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار صدق
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. مسجد तबूक मथुरा मोहतरम मौलाना कारी इरशाद से नसीबुल्लाह बिन अजीम खान जामा मस्जिद तबूक मथुरा मौलाना कारी इरशाद से दमल गिरे मदरतले समीउल हक वंदी ममरेज शाह मदरसा अनवारुल कुरूम कुरान गड़ी सदो कारी जलाल खान से समीउल हक बिन ममरेज शाह मदरसा अनवारुल कुरान गड़ी सदो कारी जलाल खान से أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا لقد خلقنا الإنسان في كبد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك
मोहम्मद नबीब बिन मोहम्मद गनी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله ما شاء الله. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما
माशाअल्लाह माशाअल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر وكل صغير وكبير مستقر
الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والنجم والشجر يسجدان والسماء والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا